كيفاش غنقنع واحد رقيقي ان فالفيردي رقيقي؟ فالفيردي عطاش، هادي fact. حتى انا مدريد، لا ما تبقى تكذب على راسك. العطاشه اللي طرافوا على فيدي في ال comments بيناتهم point commun، اجماع على ان فالفيردي جوكر. واش انت عارف جوكر اش كتعني؟ ملي لعبك في واحد ال poste، عطيني les critères ديال هاد ال poste. سنين وانت كتلعب حدا مودريتش وكروس، capitaine d'équipe، نقدر نعول عليك. ما تنهضرش على la faute grave اللي دار contre بيلباو، تنهضر على statistiques ديالو ك milieu terrain expérimenté. zéro création de jeu، zéro passe profondeur، ال passe accuracy عندك ما واصلش حتى 50%. كاين possibilité تطلق mise passe، عندك faiblesse باش تريكوبيري بالون، كتقاتل، كتجري. خاصك تلقى مفاتيح اللعبة صديقي. زينشينكو في نفس الماتش 3 وكيدخل ال milieu، دار لينا الطياره، جاب الله الصباح، حدد ليه السرعه. فالفيردي كيتغدى على ال énergie ديال القامات اللي حداه، قطع عليه الغيت، شاك ما.